يعني تشوفون اشياء ثانية انا مسويها. لا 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 لا، راح اموت راح اموت راح اموت راح اموت. خرب مصطفى، اي ما الشيخ لك هذا راح احترق ال respawn. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هلا والله شباب، شكرا ان شاء الله بخير. وياكم مقطع جديد ويا الشباب server modded craft. هلا يا صوفي. ولد هلا. شلونك؟ هلا وقع. نبدأ قبل ما يوقعني. وقع. okay. شلونكم؟ شباب، طبعا قناتي هكرت، تمام؟ وال server قلنا خلينا نبدي server جديد بما ان القناة راحت، وهذا ال server جديد. شلونك رضا؟ الحمد لله حبيبي، انت شلونك؟ طبعا ما ادري الولد سوى والله ما أدري. ال server، يعني صار لهم هم اسبوع يلعبون بيه ويشتغلون بيه، فما ادري يعني. تعال تعال عرفنا شكو ماكو، اخبار، امور. والله الحمد لله، انت شلونك؟ ان شاء الله زين. والله شلون الحمد لله. الجهال؟ الله المهم يسلمون عليك. طبعا ال server، الله يسلمك، ال server ما صار هواي من فاتحة، تقريبا نقول اسبوع او 10 ايام. طبعا هاي ال10 ايام بالنسبة لنا سوينا هواي اشياء. يعني خاصة هاي المنطقة شنو؟ اللي تشوفوها عدلناها. تمام. هاي المنطقة. وهاي المنطقة انا هم شفتها، تعال، هاي المنطقة همين هاي هي شفتها. هاي المنطقة دار مدار الجبل، الجبل قررنا نبقيه. هاي شايلين يعني cobblestone مثلا هنا هواي. نشوف لون مركز نخلي بيه ال respawn، لو مثلا نسوي اشياء بالجبل، لان الجبل شو حلو. مكانه حلو يعني وكلش حلو. فهاي المنطقة مثل ما تشوفون بعدنا ما موسعين، ف ان شاء الله كلها تتوسع. يعني ال server راح يبقى مدة طويلة وان شاء الله يصير بيه هواي شغلات. تمام. وقررنا انه اي شيء نبنيه بال server هذا يصير على ارتفاع 64، بس احنا حاليا 88، الجبل على ارتفاع 64. هسه لو تنزل هناك تلقى 64. هسه نزلنا لهم يا okay، خلينا ننزل. كيفك؟ احنا سوينا هذا مثل ما يعني ننزل سريع، بس افتح لكم ال F3، شوفوا. ايه. 64. ارتفاعنا 64، تمام. يعني شغله حلوه، حتى يعني من واحد يبني بغير مكان او بغير منطقة هم راح يبني على 64، حتى شنو؟ حتى باكر عقبه لما نصير طرق او شيء هم راح يكون على ارتفاع 64، فما اذا كانوا يوصلون طرق او شيء فما راح يتيح عليهم يعني. اي. حلو، كويس. وال server حاليا يعني ما داخلين بيه هوايه، تقريبا بس احنا اربع احنا أربعة. أشخاص. احنا هسه حاليا ثلاثة موجودين. عندكم اسد اذا تعرفوه، ما موجود حاليا، مشغول فما يقدر يجي ويانا. المهم يعني هسه حاليا نروح نشوف فيه، يمكن احنا لقينا قريات. صحيح مصطفى؟ دورنا تمام. شوية، اي، هذا بحثنا عن هذا ال server، حمودي طبعا. لقينا حمودي قريات. داخل انا بال TeamSpeak بس ما يقدر يحكي، المهم. يحكي أي. الولد حمودي. الولد لقى قريه، هو لقى قرية من اي، يعني ال server مو بس ظلينا نعدل بيه وهاي، هم لقينا لا لا قريات. مشتغلين خوش شغل بيه، باعاني هم لميت رحنا iron. caving سوينا. تمام، وهاي المزرعة ذني مال شو اسمه باي زوجها، هاك لحظة عندي. اي، يعني هاي حيوانات، هذا اللحم 51 لحماية عندي، وكله من هاي المزرعة سويناها البسيطة. ف yep، خلينا نشوف اذا نروح القرية. okay، بس خل خباث هيك. هنروح okay. القرية. يلا خلي حمود راح يوصلنا القرية، يلا يا okay شباب، حمودي. راح نروح للقرية ويا ثلاثتنا ونرجع لكم ثاني قناة. okay، طبعا ال server يعني بعدنا ما مسوي شيء، بعدنا ما بانين. اتصور علقت، اي لقيت. يعني ال server بعدنا ما بانين بيه شيء. قريبة كلش على ال respawn، هاي أول قرية لقيناها، هاي قريبة كلش على ال respawn، مو كلش بعيدة حتى، يعني نتفناها نتف وطلعنا شكو بيها طلع. هلا حمودي ورا. ماكو شيء من هنا. هاي ما هنا ناسينا. شغلات ما كله ماخذين، كله شلعن قلعن. وينك وينك ابو الصوف؟ هذا اللي محوطين، هذا شي يبيع punch one. يمكن هذا انا اي انا محوطه، لان خوش قروي هذا. okay، هنا كلهم محوطات، حلو. هذول يبيعون كتب، هذول يبيعون الخريطة، هذا الخريطة اللي يبيعوها شو اسمها؟ نسيتها. حمودي قال لي عليها واسد هم قال لي عليها. okay شباب، راح نشوف القرية الثانية ان شاء الله نستكشفها ومو نستكشفها، نروح للقرية الثانية على مود تشوفوها انه احنا ناس فيها من صدق. ليش كم قرية لاقي؟ ما هواية يمكن، لان انا البارحة تقريبا رحت للصحراء واستكشفنا هواي اشياء. okay، يلا وينكم انتم؟ okay، انا ما عندي أدريكم من نزل شغلة. الخريطة. احنا تقريبا نروح على جهة ال respawn. انت وينك؟ بعدك في القرية؟ ذاك ايه. وينك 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 وينك؟ ها تمام، يلا يلا يلا. ف okay شباب، راح نروح للقرية الثانية لان شوية مسافة بعيدة ونرجع لكم. طبعا هي هاي القرية نفسها تقريبا، هي اي هاي تقريبا هي نفسها هنا، ما مو بعيدة كلش. تشوفوني؟ اوه والله حلو. اي. عندنا قريتين لاقين، مو؟ اي، لا، اكثر اكثر. اكثر، اي، بس ذنيك بعد. بح هذا جي شمر دجاج بالجو، نسف النسف. I am wait. يلا، okay، خلصت food. تمام، ما ناسين شيء من هنا؟ ابد. زين، ما شو ما وين القرويين؟ ميتين شنو؟ هذا واحد. هاي مو صار هجوم زومبي. دواعش. طاروا، اي، نصهم طاروا. بعد ما يخالف مني. قتلته. طاني بلوك. حلو، الطاق طاق عين. بلوك الطاني. اوه نعم. قشمر عليه، ايه. يلا نام حمودي. حمودي. okay، nice. okay، كل ما عندي. الشمعة. food. شيلهن طبعا، صدق food food. food. شو تسوي؟ هذا ال chest مالتك ممنوع اللمس، ممنوع اللمس. جلده جلده. طبعا هسه تقولون هذني وين هن ال dirt هاي المناطق؟ طبعا هي هذني chest ات جو والله. chest ات هواي، بس ما شاء الله creeper اجى وطيرهن بلحظه، لان حتى ال dirt يعني بالنسبة لي انا مقرر اجمعه لان يفيدنا بعدين تعديل الاماكن، خاصة البرك مال المي اللي تلقاهن. تحتاج ان اكو برك كبيرة فتحتاج هواي dirt. انا خمطت cobblestone، كانوا مسمين stone اطفال. cobblestone هواي سويناه، هواي هواي، خاصة هاي الجبل. خمطته. شلون مفشوق من النص، لقيناه هنا ونص المخموطات وحلنا هذين الافران. اوه، بو هذيك هناك، هاي هاي هاي. تعرفون كتلة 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 كتله، خلي يولي. اديله، جيبه جيبه، السرج السرج، اهم شيء السرج، في مال الله. زعل حمودي زعل، لا جاك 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 جاك. okay شباب، لين انا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله نشوفكم بحلقة ثانية بال server وتحسين، يعني تشوفون اشياء ثانية نسويها. لا لا لا، راح اموت راح اموت راح اموت راح اموت، خرب مصطفى. ايه ما الشقة لك، هذا راح يحترق ال respawn، راح يحترق. ما انا جاي اشيل لافا وهو دفعني، انا مالي دخل. راح يحترق. okay. غراضك وين هي؟ موجود. ها، لعد منهم، لعد من المات؟ من المات؟ ما حد. لا، اكو واحد مات. ما حد، انت متوهم. ها. اي والله. لك لا، احترق احترق. حمود، احترق اغراضك. لا، الحمد لله. okay شباب، طبعا حمودي ما احترقهم، زين، يعني هذا نمشي له. okay شباب، ما نطول عليكم ولا نطول الحلقه، ان شاء الله نشوفكم بفيديو ثاني وبحلقه ثانية بال server وتشوفون تحسينات جديده. شكرا. هو حكيت، هو حكيت، يلا حكيت، هو إي، حكيت. هو. يلا، ولا.